انت هو بعد الدار مالك لكن على السمع بالصلح حمام الصابونية. والله مش قمع المتظاهرين السلميين من قبل المصفحات والقناصين. الصياد في قناصين واقفين على كلية البيطرة. في قناصين على كلية البيطرة. انزلوا انزلوا. لا حد يتحرك، لا حد يطلع، لا حد يطلع. انت ليش قلت لازم كمان حبيبي ليش ما سمعت